صراحة دابا منين دقت المرقة جات زوينة. يعني نتوما ما تديوش على الكحولية راه هو راه محروق. اللهم نقولها لراسي ولا يقولها ليا شي حد. ماما سمعي لي على هاد الفيديو صافي. المهم والله الا جا زوين صراحة. يعني عاد عجبتني هاد البطاطا قصبية ولا شناهي. فيها واحد المذاق زوين خصوصا مع الا درتو مع الحامض يعني المصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندير لكم كي تدير ماما، ولكن ماما مسكينه ما كايناش مسافره، فقلت بلاتي نقلد عليكم. مسكينه كتقول السلام عليكم ورحمه الله، معكم قناتي راحتي ياك هكا كتقول راضيه. كتقول لك قناتي راحتي تقدم لكم اليوم واحد الطاجين، الله اعلم هذا الطاجين كي داير. المهم انا هذا الطاجين يلا درت فيه البصله وسميتو، ولكن ما كنعرفش. بانت لي واحد الخضره في الثلاجه. صراحه ما عارفاش. هما كيقولوا عليها البطاطا قصبيه ياك، ولكن انا راه ما عارفه واش بطاطا قصبيه ولا قصب التادله. الله اعلم. المهم هي هكا. أم، صراحه ما. المهم انا بان لي انني غادي نجرها بلا ما تضحكوا. المهم غادي نجرها وغادي نخضر بها هنايا. هنايا هو الطاجين يعني. خالة تاكل شهر يضحك عليا. مشكلة صافي، عقلي راضية. المهم هو فيديو مرتجل، انا ما عرفش، غير بغيت نديرها مفاجأة لماما وصافي. غتقول لي شكون اللي هجم على قنتي. المهم انا كنت كنجر فيها، ما عرفتش. المهم انا نجرتها بحال هكذا هكا، غادي نكمل عاد ديك الساعة نشوف شنو غادي ندير. نشوف راسي شنو بيقول لي ندير. كانت واحد المرة قالت لي ماما، قالت لي راه هادي سولتها عليها، قالت لي راه كدار مع اللحم غنمي. صراحة ما نعرف اش هادشي. المهم انا غادي نديرو مع البقري، هذا بقري، لحم بقري. دقتها ما فيها حتى شي مذاق صراحة. المهم درت هكاك الشنعة وصافي، ندير ليها بحال هكا كيف ما جا هاد الطاجين. المهم هو صراحة الا جا زوين هو هذاك، جا زوين. غادي نقول لكم راه زوين، غير جربوا. راه في كلتا الحالتين غادي نقفرها. ماما سمحي لي. انا ما قلت لك اختي صافري وخليني وراك. عرفتي ملي كتكون الدار خاوي ما كيكونش فيها الوالدين، صافي كتلقاي الولاد ما كاين غير برا. وغادي ما عرفتش، ما فكرت عاوتاني في حاجه اخرى. غادي ندير البطاطا الحلوه، حنا غسلتها كانت حالتها بالتراب. ندير بطاطا حلوه والبطاطا الاخرى. هذا الطاجين تاع اليوم كله بطاطا. المهم الله يحضر السلامه. صافي كيف ما جا هذا الطاجين انا ما. المهم انا من سولت الدراري قالوا لي كلشي كيتكال هكا دائما مع شر الرجال، خاصهم غير ما يحطوا كرشهم. آه، يمكن غادي نسبق هذه الاولى هنا. لا، غادي نحيد هذا الشيء. ندير بعدا واحد شويه ديال القوام هو الاول، حيت هادشي جاني بحال تستف، جاني راسي بحال جالسه في شي اداره. المهم ندير بعدا شويه القوام هنايا. عاد ديك الساعه غادي نقطع هادي ونعاودي نزيد البطاطا الاخرى. المهم البطاطا العاديه والبطاطا الحلوه والبطاطا القصبيه. صافي هادشي اللي غادي ندير. غادي ندير واحد شويه ديال الثومه. مجمده وما دايره فيها. زعما بغيت نبدا تفهمي شي حاجه ما بين ليا المي.
ولكن المهم هو الطاجين غادي يتكال. اصلا الدراري ما غادي يعرفوا لا انا بطاطا قصبيه لا غير. باينه ليا كعلتها في هذا الطاجين، ولكن المهم يلا نزيد عاوتاني بطاطا اخرى. البطاطا العاديه فين ما تحط هكا تيتعطاو المناصب بحال هكا. غادي تقول لي ماما اش دا كتهضري فهادي، بحال هكا تيتعطاو. علاش ما كنحملش ندير الفيديو، علاش لساني طويل. خاصني الملح، ندير شويه الملحه، ما درتهاش قبيله كاع نسيتها. زوين بس هادشي تيبان ليا ابيض بحال ضربو في الصفير. خرقو مكاين الزيت. عرفتي ديك اللقطه تاعت ملي كيبغي يقول لك مثلا هاد الفيديو غير صالح للصغار وداك الشيء، هو هاد الطاجين هذا، هاد الطاجين هذا غير صالح للتجربه وداك الشيء. انا يعني بعدا باريه، حيت صراحه ما عارفاش كيفاش غادي يجي، وما عمرني درت البطاطا بالصبيه وما كنعرفش بها، ما كنعرفش حتى مذاقها كيدير. وهذه اول مره، الله اعلم كي غادي تجي. نزيد شويه الماء، ندير شويه الماء، ندير مطيشه بلاش كتعجبنيش مطيشه. غادي نزيد الحامض، بغيت الحامض ما نديرش مطيشه ما كتعجبنيش. نحمضو على باباه. المهم علينا صافي هادشي اللي غادي ندير، وغادي نسد عليه حتى يطيب. ملي يطيب ان شاء الله ديك الساعه نعرف شنو غادي نقول لكم، واش زين ولا ما زينش، واش تقدروا انكم تجربوا ولا ما تجربوش، والصالح للكبار او الصغار. المهم حتى لديك الساعه، يلا السلام عليكم. شتي دابا هو صدق محروق لينا الطاجين. يلا دابا عوينه دابا بغيت نقول انا زعما راه عين صابتني، وراه مازال كاع ما شافوه وعين صابتني. المهم هو باينه ليا زوين ياك، بغض النظر على الحريق اللي تحرق من هنايا، ولكن راه معروف دابا العائله الا شافوا هذا الطاجين ما يعرفوني انا اللي حرقه، حيت من الوالده ما كتحرقش غير نادرا فين كتنوض شي عجاجه ولا شي حاجه. الوالده سمحي لي، غادي تقولي لي اش غادي يجي. المهم هو زوين، ما نقول لكمش زعما يعني ما زوينش وديك الهضره، ولكن انا ما عارفاش هذيك هاد هاد البطاطا ما نعرف سميتها هي البطاطا القصبيه. جات بحال بحال شي زبده، وفيها ريحه التراب. بصراحه ما عارفاش مذاقها كيفاش داير، مثلا دوك. من هاد المنبر غدات الشنعه، ما بطاطا قصبيه، ما هي قصبه مقاده، ما هي بطاطا مقاده،
المهم حاجه وصافي. دير بحال الزبده، ماشي مذاق الزبده طبعا، فهمتي شي حاجه. و مرقه كي تيقول يوسف كروستيون، يا ما كروستيون ما والو. يعني انا زعما دايره ديك اللعبه تاع ترى زعما راه الطاجين طاب ورايحه نتحرق. نشوف كي شوف داخل. ايوا شنو نقول لكم، هاد المشاقف خرجوا علينا، انا بقيت مقابله التليفون حتى تحرق. صراحه ما عارفاش مذاقها كيفاش داير. مذاقها داير بحال انا غادي ناكلو هنا. مم. والله يا داتي الشنعة بطاطا قصبية، والله تا ديتي الشنعة مصدعين بيك. المهم الطاجين ديال الزوين صراحة ما نصحش حتى شي واحد يجربو. انا ما غاديش نجي نقول لكم لا جربوه، ما نصحش شي وحده بالمره نجرب بطاطا قصبيه، صراحه ما عجبتنيش بالمره. ويمكن حيت انا درت فيها هاد البطاطات كلهم فهمتي، فهو مبطبط. طاجين مبطبط، ما عرفتش كاع منين جا. المهم حاجه، الا حطيتي طبعا يعني لشي حد، يعني حطيتيه للرجال غادي ياكلوه، غادي يقول لك راه كلشي كيتكل. لا كان شي واحد دواقي نيت راه غادي يقول لك اش هاد الشي، غادي يبدا يعيب. وطبعا الا حطيتيه للعيالات غادي يفليوه وتقول لك ويلي بالو دايره هكا. المهم انا غادي نقول على راسي هاد الطاجين راه ما جاش زوين. غير حطوا ديزلايك حتى عارفه راسي. المهم راه ما زوينش. يلا.